هالمرة ماكو طبخة، هالمرة حلا، حلا ما اعرف شسميه، حلاوة. جيب هذا الجدر، سميد، شكر، فانيلا، فهمتوها مو؟ لتر حليب، طوهن. تجيب الجدر وتخوط شوية مي هيجي. وخري وخري. هذه هسه عفوا ربع ساعة هنا ونرجع لكم. شكر قلاصين، قلاص مي، خلي ليمونة، جيب القيمر، بس افوتها على الثلاجة. هسه اجيب الفستق شوية. يبو يا ابوي بتاعت امه خلى ضوجة. والله صار ساعتين اسوي. يا الله.